اتجوز. راديو كل يوم زن زن زن. لا يا حبيبي انا كان قصدي. لا قصدك ولا قصدي، افهمي الثلاث كلمات دول. انت طالق طالق طالق، ورقة طلاقك هتوصل لحد عندك. سلام يا راديو. يا حياة قلبي أنا العسول الفرفوش، لك يقبرني أنا اشتقت لك يا baby. اشتقت لي ومقضيها بمصر؟ مصر خلص نسيها، خلصنا شغلنا فيها. هلا أنا بس بين إيديكي، بس بدي الوالد بما إنه صار نايب بالبرلمان ظبط لنا الوضع على حدود لبنانية السورية، أنت عارفة مشان ال business يعني. ما تعتل هم حبيبي. ولك شكلي قاسي حبيبتي، أنا مشتاق لك كثير، قلتي لي بالليل. ليك حبيبي، الفيلا اللي كتبت لك اياها باسمك تبع المرحوم بابا، انا ما كتبتها مشان تتركني هيك. والله بعرف يا عمري، بس انت عارفه الشغل بين لبنان وسوريا، وهالسيارة على الحدود كمان. السيارة اللي بدك اياها الجاكوار هيك صارت تحت البيت. ولك يقبشني انا الكفو، لك دخيل ربك انا والله كفو، انت كفو.